ظهر لي نادي الافريقي مازال يعاني من الحكاية هي بيدها، حكينا فيها في ال conférence de presse المرة اللي فاتت، التجسيم في الهجوم. مش حكاية تجسيم، معناتها تشوف انت كان تشوف مقابله كاملة شنو معناتها، انا وحدي القدام معناتها isolé، معايا اربع défenseur ات، حتى من بعد كي يطلعوا les arrières معناتها يطلعوا ياخذوا معايا زوز. شوف معناتها من بعد ما ركبوا البونتو زادوا واحد ثالث، وليت معناتها ثلاثة défenseur ات معايا. كيفاش معناتها تنجم تماركي؟ معناتها نبدا واحد تبدا un attaquant. يعني حسب رايك انت ال milieu هو اللي ما عاونش؟ اي، قعدنا مؤخرين برشا التالي، مش شوف هي معناتها isolé القدام واحد، حتى كي نعمل déviation فما حتى حد معايا. شوف الكره كلها في الهواء خذيتهم، ما نجمش انا معناها ناخذ كل شيء وحدي. كان معناتها l'essentiel اللي عندنا force caractère، معناتها رجعنا في المقابلة malgré l'arbitre معناتها اللي شوف معناتها les fautes اللي عملهم ساعة بيلانتي هذيك ما نحكيو عليها. كان معناتها توا عندنا مقابله هامة نسيناها، والحمد لله زاد l'équipe ات معنا معناتها les concurrents معنا عملوا nul. توا معناتها عندنا مقابله هامة في سوسه، les deux points لازم نجيبوهم من غادي ان شاء الله اللي خسرنا. يعيشك.